العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نلتقي مجددا أيها الإخوة والأخوات على هذا العنوان العظيم، يحبهم ويحبونه، لنكون بإذن الله تبارك وتعالى أهل ذلك إن شاء الله. أيها الإخوة والأحبة، أيتها الأخوات الكريمات، لماذا جعل الإسلام الحب عنوانا له؟ كل ذلك من أجل أن يجعل الأمة كالجسد الواحد. ألم ندرس ونحفظ حديث نبينا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم منذ نشأتنا الأولى في مدارسنا وربما في مساجدنا، وهو يقول لنا عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. الإسلام أراد أن يكون المجتمع كالجسد الواحد. تحدثنا في بر الوالدين، تحدثنا في صلة الأرحام، تحدثنا في تربية الأطفال على الحب، تحدثنا في أشياء كثيرة، وهناك أيضا أمر لا بد من الوقوف عنده. عندما يموت أحد الوالدين أو كلاهما، ألا يتركان من بعدهما صحبا كانوا لهما في الحياة الدنيا؟ اللهم نعم. فالأم كان لها جارة وقريبة وكذا، والأب كذلك. هؤلاء هم أهل ود الوالدين. أيضا أمرنا الإسلام أن نتواصل معهم بعد وفاة الوالدين، وأن نحسن إليهم، وأن نبرهم. انظروا إلى صحابي كان شديد الاقتداء بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ذلك الشاب المؤمن العظيم، وهو ابن أعظم عظماء المسلمين بعد رسول الله وسيدنا أبي بكر، عبد الله بن عمر ابن الخطاب. وهل كان هناك أعظم من سيدنا عمر؟ انظروا إلى ابنه عبد الله الذي كان شديد التأسي والاقتداء بسنة النبي عليه الصلاة والسلام. كان يمشي في سفر فوجد أو رأى أعرابيا، قال له: ألست أنت فلان؟ قال: نعم. فقال لغلامه: أعطه كذا وكذا، وأمره أن يعطيه الحمار الذي يركب عليه. قال: أما كان يكفيه درهمان؟ فقال له سيدنا عبد الله رضي الله عنه وأرضاه: احفظ. قال له: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: احفظ ود أبيك لا تقطعه فيطفئ الله نورك. احفظ ود أبيك لا تقطعه فيطفئ الله نورك. أخرجه الإمام البخاري في الأدب المفرد. لماذا فعلت هذا يا عبد الله؟ قال: لا، رأيته مرة يضع المظلة فوق رأس أبي عمر بن الخطاب، فأردت أن أكافئه بذلك. فكيف إذا كان هناك علاقة قوية لوالدك مع الجار الفلاني، لوالدتك مع الجارة الفلانية إذا كانت متقدمة في السن؟ أما إذا كانت فتاة أو امرأة ربما تميل النفس إليها، نقول لا داعي، حتى لا نقع في مأزق نحن بغنى عنه. رحم الله امرأ ابتعد عن مواقف التهم، رحم الله امرأ جب المغيبة عن نفسه. جاء رجل فقال: يا رسول الله، لقد مات أبواي، فهل بقي علي من برهما شيء؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، الصلاة عليهما، يعني أن تترحم عليهما، والاستغفار لهما، أن تستغفر الله لهما، وإنفاذ عهدهما،
أي تنفيذ وصيتهما إذا لم تخالف نصا شرعيا. قال: وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما، وإكرام صديقهما. أخرجه أبو داود في سننه. وإكرام صديقهما هنا محط الشاهد، أن تكرم صديق الوالد وأن تكرم صديقة الوالدة، فذلك من تمام البر. وبالتالي فإن البر لا ينقطع بوفاة الوالدين، وإنما يستمر من خلال صلتك للأرحام التي لا تصل إلا بهما، ويستمر أيضا من خلال برك ومواصلتك لأصدقاء الوالد ولصديقات الوالدة. وهكذا نحن نحافظ على تماسك المجتمع. سيأتي عندنا أشياء أخرى من أجل أن يبقى المجتمع كالجسد الواحد، أختك وأرحامك وجيرانك وكل هذا. قال: من أجل أن نحقق ما قاله عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم مثل الجسد الواحد. وكما بين لنا ربنا سبحانه وتعالى: وأن هذه أمتكم أمة واحدة، لا يكون هناك تقاطع ولا يكون هناك تنافر ولا يكون هناك تحاسد ولا تباغض ولا يكون هناك أي شيء من العدوانية بيني وبين إنسان أعيش أنا وإياه على دين واحد أو في وطن واحد. قد لا يكون مسلما، فله ما لنا وعليه ما علينا كما بين الحبيب الأعظم، وكل ذلك من أجل الحفاظ على وحدة الأمة حتى تكون جسدا قويا في مجابهة أعداء الأمة، أعداء الإسلام، أعداء الدين، أعداء الكرامة. نسأل الله تعالى أن يوحد صفوفنا ويجمع كلمتنا ويحقق لنا النصرة على أعدائنا، وما ذلك على الله بعزيز. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل يا رب وسلم على حبيب قلوبنا نبينا محمد وآله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.